انت اسمك ايه؟ اسلام محمد. انت بتعمل ايه النهارده يا اسلام؟ بدافع عن مصر. انت عندك كام سنه؟ عندي 13. بقالك كام يوم في الميدان؟ انا ايام يعني بقى ايام. يلا بتشتغل ايه؟ ماشي. وبتعمل ايه دلوقتي حالا بقى؟ بنعدي الناس من هنا عشان ما فيش لخبطه وكده. مع اللجنه الشعبيه اللي هنا؟ ربنا ينصرك يا اسلام.